من السعيديه غادي نمشيو لوجده. هذا هو اخر نهار في السعيديه. دابا راني غادية جمعت الحوايج ديال التبحار، جمعت الحوايج اللي كسوه ديال اللي لبسناها في الملاك. المهم جمعنا كلش، فتنا على اختي سلمنا عليها ورحنا غاديين لوجده ان شاء الله بحول الله. حنا نجمعوا حويجاتنا ونقادوا الامور ديالنا في وجده، نعمروا الشوان ديالنا ونتكلوا حنا على الله نمشيو ان شاء الله. ما بقى لنا والو، بقى لنا غير اليوم وغدا ونمشيو. الله يدينا على خير وبخير، الله يدي جميع المسافرين بخير وعلى خير يا ربي. المهم جيت هنايا باش نشري الحلوة اللي نديها معايا. المهم عطاني ندوق مسكين، وهذه 250 غرام حتى هي. المهم راني كندوق ونختار. هذا قال لك صابلي باللوز، اختاريت هذا النوع كبغزال، هذا وكبغزال. يمكن غادي ناخذ هذا النوع ثاني. المهم وشوية ديال البريوات، شوية ديال الزلابيه. المهم جينا هنايا شربنا العصير. ولقينا المتتبع كما قلت لكم ديال لطيفة، ورحنا وهاد الشيخ معاهم هنا مفروشات المراكشي. المهم هادي لولا قلت لي لولا هادي ياك. الا بغيتي الفوقاني 14. باردة هادي مبرده. هاولي تبعوا بحال فنة هادي عجبتني، ولكن la taille صغيرة. كاين هادو ياك. المهم كاين هاد les modèles ولا اللي بغاو ديال المغرب الابيض وبغاو شي سميات انا كاع ما عرفتهمش. المهم ما لقيتهمش في هاد المحل. Place du Maroc هادي المدينة، وسط المدينة. وهنا اليومين التاليين ديالنا في وجده، تجمعت العائلة، جا خويا عندي، وتعشينا وقصرنا، فوتنا واحد الليلة زينة تبارك الله. حنا قاعدين في الجرده نتعشاو في الجرده حيت انا الصاد لداخل. جيبي الكرسي كيجي هنا، هربي الداخل طويل باش ما يجي. غادي نفطروا بالاومليت واتاي. صبحتوا صبحين بخير. ندير السكر. اي وحده. لا لا لا. وغادي جبنا نسمروا الحاجة مع الجايين. ما شاء الله. غادي نجيب لك الحرشه. صبحنا هنايا. هذا هو اللي عندهم اللي فات ياك. المهم دار لي كل حاجة شوية باش نصاوب التبريمه ديال الحمام. دار اعشاب، دار فيهم شوية شوية زعما، دار ازير، دار المهم الورد. المهم دار بزاف ديال الحوايج. دار الكركادي هذاك، ياسمين، هذاك الياسمين، دار هذاك الياسمين. بابونج. بابونج، الحنة، فليو. ندير بزاف د الحوايج عندي، بزاف بزاف. شري شي حاجة من معايا؟ لذيذ عبودي، لذيذ. بصحتك. وإلى الصحة والراحة. الله يعطيك الصحة. جينا غير قدام الدار هنايا اليوم نتعشى. الصحة. دايما طارق راهم اللون. الله بخير ان شاء الله. واخر غديوه في وجده عندنا ختمناها بكسكس، اختي دارت لنا كسكسو، الله يعطيها الصحه. حابة نشكركم هذا المنبر بزاف بزاف، الناس اللي مشاركة في القناة واللي كتدعي معنا، الله يخطيكم علينا. شكرا لكم مرة ثانية بزاف بزاف، وما تنساوش الاشتراك وال partage باش تشجعونا حتى حنا نديروا المزيد من الفيديوهات، ودعواتكم معنا، احنا مسافرين. وتابعوا الفيديو القادم ان شاء الله. في امان الله.